فيفان، فيفان. مدام كابور. فيفان تعال هون. شو صاير؟ فيفان. يا فيفان. قدير. ميرا. شو صاير؟ شو في؟ سمعت صوت جاي من هون. سمعتي الصوت؟ فيفان، فيفان، فيفان. ميرا. ميرا صار لك شيء؟ ميرا انت منيحة بنتي؟ ميرا شو؟ قولي لي كيف وقعتي؟ قومي انتبهي. نيمو جيبي لها. حاضر. بسرعة. أنا رح أتصل بالدكتور فورا. لا أنا منيحة، ما صار شيء. خدي اشربي مي. ميرا أنت منيحة بس البيبي بخاف يكون اتأذى. طمن هو منيح. لا تخاف، الأم بتحس باللي ببطنها وبتعرف إذا منيح أو صار له شيء. أنت طمن قلبك، بس إذا بدك بتصل بالدكتور ليجي يفحصها ويتأكد. بصراحة كان بدي أتصل فيه لأنه فكرت ميرا صار لها شيء. فيفان، بما إنه ميرا عندها زوج مثلك يا روحي، مستحيل تتأذى أو يصير لها شيء.